سيري خالتي، سيري، الله يرحم الوالدين. هكا ميكا، ها مول الزرافه خويا، ها هو مول الزرافه خويا. راه باقيين عندك ثلاثة في الخمسة الاخرين. مول الزرافه، ها بلاطو ديالك، هي وهذيك السيده، ديما مولاها، ديما مولاها الحاجه. الله يسهل، الله يرحم الوالدين، الله يعطيك. حيدتي، الله يحفظك، حيدي، الله يحفظك، حيدي، الله يسهل امرك اختي، اختي، الله يرحم الوالدين، الله يحفظك. مول الزرافه راه عطيت البلاطو ديالو، ولا تقولوا راه شفرو. المهم هما الكماله ديال الخمسه، الكماله ديال الخمسة الاخرين. خليني نشوف هذا الشيء هو الاول. الله يرحم لك الوالدين. كاميكا، كاميكا، ها ما بقاو جوج في الخمسة الاخرين. ديهم هذا السيد، الله يعطيه التوام والذرية الصالحه. هاك اختي، هاك خرجي اختي، تبغي تخرجي باش خرجي. هاك اختي، ديما هذا السيد، الله يعطيه الذرية الصالحه. ميلود، ميلود. عندي واحد تكمل 10. بغيت نقول انت كتبقاي ترغي، انت رغايه، كتبقاي ترغي، بقاي ترغي. هاكا ميكا، دوري من ليه. الله يرحم لك الوالدين، الله يسهل عليك. هاكا ميكا، دوري من ليه، دوري من هنا اختي. ها هو كمالة 10 الشي اخويا، صافي، انا غنعطيها، غتمشي دابا، الله يحفظك. ها هو بلاطو كمالة 10، ديروا مع هاد السيد، الله يعطيه التويميين. ماما، ماما. ومالكم غنبداو نضاربوا هنا؟ حنا كاملين عائلة. صافي، عطيني خمسة الاخرين. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه، انا لي اختي، ثلاثه، ها اربعه، ها خمسه. هذا ناقص بيضه. هاي ها خمسه، واحد، جوج، ثلاثه، اربعه، خمسه. هما اللي بقاو الاخرين. بلاتي، شكون اللي شوفوا هاد السيد تا هو. هما خمسة الاخرين اخويا. المهم باش تبقى عاقل معايا على الحساب، هي كمالت 15، واحد، جوج، ثلاثه، اربعه، خمسه. ومور الزرافه انا عطيت البلاطو ديال. الله يرحم لك الوالدين. اللي باغا تحتي يا خالتي، سيري للحمام وخلصي 1000 فرانك. راه شوفي الكواط كضربوا لي انا. واش انا كنطلب عليكم وانتم كتبقاو ديروا لي هكا؟ حشومه عليكم من جهة سيدي ربي. خويا، الله يرحم الوالدين، سمح لينا بزاف اخويا. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. انت اسمح لينا، انتم باش تصنتوا، هو السيد كيهضر معنا وما تسوقناش. اسمح لينا المرضي، الله يخلي لك الميمه ديالك. تمارة بركة، راه من 8 الصباح ترمسك لاصقة فيه. انا دابا نصيفطها لخويا هادي، غنعطيك غير النمرة ديال النسيب، la carte ديال النسيب ديالي. اما انا بلوكاوني، ما كدرت ال virement ات، راك عارف على البيع كيسحبوا داكشي ديالي. 22 بلاطو اخويا المرضي، 22 بلاطو. الله اكبر، دعوا هاد السيد. الله يسهل عليك، الله يفرج عليك، الله يفرج على الخير. اخويا. هذا راه صاحب السيد مول 15 بلاطو. الله يفرج عليك، الله يخلي لك الميمه والصحيحه والتيسير. انا صيفطها لك دابا اخويا. اسكت صافي. 16 بلاطو اخويا، غتبقى لي انا 30 درهم، 600 ريال. وبارك من البيع. صافي اخويا، انا نكمل مع هذا الله يحل السيد، عليك، الله هذا الصديق يفرج ديالك، عليك. نكمل معاه بما وصلتني الامانة ديالك انت غتشوف كلشي على عينك. الله يسهل عليك. هذا نعطيهم بلاطو بلاطو لواحد. الله يسهل عليك، الله يحل عليك، كيما تحطيتك تربح، ما عمرك تخيب. الله يجعلها لك صافي، كل هذا هذا. حامل امان. صافي، انا نصيفطها لك دابا اخويا، انا نصيفطها لك دابا. انا ها يا اختي. انا بغيت نرجع لك على الشمس، رجع شوية. واخا خلينا. اسمح لي نصيفط لهذا السيد، انا معاك. انا معاك دابا، انا معاك دابا، اصبر معايا الله يحفظك. حسب لكم دايرين 1000 نقطة. شكون يعطينا هذا البلاطو وقسموا جوج د الناس؟ شكون هذا المرضي؟ شكون هذا ولد الخير ولا بنت الخير؟ شكون هذا ولد الخير ولا بنت الخير؟ هاد لوحة في سكر خاوي، لوحة في سكر عامر عند سيدي ربي أمامكم. هاد لوحة في واحد الإنسان ما يستاهلش. ها هما كاينين يتامى. شكون اللي عندها اليتامى هنا؟ انا هاي هاي. هاي السيدة عندها اليتامى. دوري اختي من هوك، دوري من هوك. ماشي تيتسب بلاتي يا صاحبي. اخوان، هاد السيدة عندها اليتامى، شكون اللي يفرحها؟ شكون اللي يفرحها؟ هاي عندها اليتامى، شكون هاد المرضي يفرحها؟ شكون هاد ولد الخير اللي ما يحسبش لها هنا قبل؟ شكون غتمشي تفرح بها واحد في التيك توك مريح في دارو؟ هادي مسكينه ما عندها اللي يصرف عليها. هنا فين خصهم يبانوا الناس الزوينين، هنا فين يبانوا القلوب الرحيمه، هنا المغاربة d'origine فين يبانوا في الاجر وفي الخير. الله يفرحكم دنيا واخره. شكون هذا؟ الله يعطيك الخير. فين هي اختي؟ دعي مع هذا السيد هذا ليدي، دعي معاه. الله يحن عليك، الله يسهل عليك. هاك. فين هو البلاطو ديالك؟ اجي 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 لك بلاطو، هذاك البلاطو حنا درنا على عند اليتامى. هو طلب باسمك. خذي اختي انت البلاطو مع هذا السيد انت. سيري خذي من عندهم. خذي انت. سيري. ودعي مع مولاها. صافي هما عندهم الميكا. عندنا واحد البلاطو يقسموا جوج الاخوان، جوج عيالات كبارات في السن. اجي صافي. شكون هاد ولد الخير ولا بنت الخير اللي غيفرحهم جوج عيالات كبار في السن؟ شكون هاد المرضي؟ حسبها امك، حسبها ميمتك. شكون هاد ولد الخير؟ اللهم هكا بحال ما كدا الهدايا تمشي للمساكين ولا تمشي للكونطات، للبنكه تعمر الكونطات.